في محفز كمان بيحصل من ناس، أكل عيش. دلوقتي التنمية البشرية والكورسات بقت بيزنس، بقت سبوبة حلوة. فأنا عمال أجيب كتب عشان أقرأ وأطلع أبيع، عمال أحضر محاضرات عشان أقدر ألخصها وأطلع أبيع. خلي بالكم، كبر مقتا عند الله أن تقولوا أيوة. لو أنت ما بتعملش اللي أنت بتقوله، الشيء ده مقيت وبيلخبط لك الدنيا. واللي بيطلع يسمع معلومة محفوظة والله ما هيدوق السعادة في حياته، وأنا بحلف بالله. إذا بتقول للناس معلومات ما بتطبقهاش، والله ثم والله ما هتعرف تعيش سعيد، وأنا بحلف بالله. وياما شفنا مصايب في الجلسات، طالع وبيعمل كورسات وهو عايش جحيم، بس ما ينفعش يقول، لأن ده البيزنس، ده أكل عيشي. عشان كده مهم جدا إن أنت اللي هيطلع منك، يعني خلي بالكم، هجيبها لكم من ناحية دينية عشان تكون مفهومة شوية، عشان تفهموا ليه بيحصل كده، لأنك لما تفهمها هتعرف هتوقفها. في أوامر ربنا أمرنا بيها، الشيطان كل دوره يخليك تعكسها، بس كل دوره. فربنا بيقول يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، اللي هي أول حالة. عندي أهداف، ده اللي بيحفزني، عايز أطبقها، باخد معلومات أطبقها، أحولها لواقع. الدين بيقول لك كده. وبيقول لك بقى في نواهي تانية ليس عليك هداهم، مش شغلك. انت جاي الارض هتتحاسب على نفسك الاول، عملت ايه؟ الكارثة بقى يدخل الشيطان، ما انت ما بتعملش، والتأنيب لازال عندك شديد، فطلع عشان ترتاح. انت بتعمل عليك اهو، عمال انصح، فتلاقيهم عاملين جروبات على الفيسبوك وعلى الواتساب، نصايح وما يطبقش حاجة. هو يصحى الفجر، يلا ايه المقولات الحلوة، شير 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 شير، ويتلهي بالكلام الفاضي ده، لكنه ما طبقش اول اساس ديني، عليكم انفسكم. فتبقى حياته تتدمر وعمال يشير حاجات حلوة عشان عقله اتخدع. انا عايز اريحك، انت بتعمل اللي عليك يا عم، ده انت بتاخد ثواب رائع، وبيتوهم في الحالة دي مع انه ما طبقش، ما عملش اول حاجة. يعني ينفع النهارده واحد يقول لي انا مش هصلي ومش هصوم وهبدا افيد الناس؟ يا عم الاساس ما اتعملش يا ابني، انت ما عملتش الاساس. اللي بياخد ثواب هو اللي بيطبق معلومه ويشوف نتيجتها فينصح بيها غيره، مش معلومه جايه لك شكلها جميل لا طبقتها ولا تعرف عنها حاجه ولا شفت بتطبق ازاي وهوب شير. فهمتوا الخطوره فين؟ فاللي ماشي بالحاله دي ان هو المهم ان انا يعني اكل عيش. خلي بالكم، اكل عيش مش لازم فلوس، لا، اكل العيش ان انا ممكن، في ناس عشان السوشيال ميديا عنده تجيب فولورز يبدا ينصح، ده اكل عيش برضو. انا حكم روائع عشان يجيب فولورز كتير، ده بيدمر نفسه ومش واخد باله، بيدمر حياته، عمال ياكل عيش في نشر المعلومات. يا عم طبق، ده اللي هيخلي حياتك جنة. فاللي بيعمل كده، انا بكرر تاني، لن يتذوق معنى السعادة ولا النعيم الحقيقي، لأن النعيم الحقيقي بيحصل بتطبيق المعلومة. هديكم مثال، أنا ممكن شايف بعض الناس مش مقتنعين بأن أنا بقول والله ما هيدوق طعم السعادة. هديكم مثال بسيط يوضحها أكتر. تخيل واحد ما بيطبقش العفو، معلومة واحدة اهي، دايما شايل الغل والحقد للي أذوه، خلاص، وعمال يتكلم إن الله يحب العافين، الله، وأن تعفوا أقرب للتقوى، وبينصح الناس كلهم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. يا أخي الحبيب، والله إن عفوت وتقربت من الله سيجعل لك مخرجا مما أنت فيه. وتيجي تبص عليه تلاقيه مش مسامح جوزه ولا مراته، مش مسامحة مراته، هي مش مسامحة جوزها، ولا هو مسامح أبوه ولا هو مسامح مراته. بتتكلم في إيه؟ ده هيبقى عايش تعيس مش سعيد، لأنه لا يطبق المعلومة.
فدايما خدها بينك وبين نفسك كده، المعلومة طبقها تشوف نتائجها. لأن احنا خلي بالكم المعلومات كترت والإنترنت بقت مخليها العالم كله قرية صغيرة، فبقى ايه اللي حاصل؟ 500 معلومة من 50,000 واحد. فانت في كل هدف في 50 طريقة. هتعمل ايه؟ لو ما كنتش انت بتطبق مش هتعرف تطلع الصح، وهتتشتت وهتتلخبط. فقبل ما تتكلم مع اي حد تكون طبقت وشفت النتائج، لانك لما تعمل كده ممكن تعمل انت ميكس خاص بيك انت، ساعتها هيكون تأثيره على حياة الناس اكتر مما تتخيل.